النهاردة هتكلم عن حرب البسوس من أطول حروب التاريخ. لو عاوز تعرف تابع الفيديو. اندلعت شرارة حرب البسوس في الجزيرة العربية بين قبيلة تغلب بن وائل وبني شيبان بعد قتل كليب بن ربيعة الغلبي على ايد الجساس بن مرة الشيباني. وبيشير التاريخ ان الحرب ما وقفتش الا بعد 40 سنة. حرب البسوس هي من الحروب الطويلة وبيضربوا بيها المثل كأكبر حرب لأخذ الطاق. في كتب تاريخية ذكرت ان سبب الحرب هي ناقة. الناقة دي كانت مع ابنة منقذ لمضارب بني بكر، وكانت رايحة البئر تبع قبيلة تغلب عشان تشرب منه، ودي كانت شرارة الحرب. فقتل كليب الناقة بسبب انها شربت من غير اذنه. ولما وصل الخبر لخالد جساس غضبت غضب شديد، وأمرت ابن اختها الجساس ياخد بطارها من قبيلة تغلب انه يقتل ملك القبيلة كليب. وفعلا راح وقتل كليب، وحصلت حرب انتقامية بقيادة الزبيري سالم المهلهل بسبب قتل أخوه كليب، وتمكن من الفوز. ومن هنا فضلت الحرب بين القبيلتين 40 سنة بعد ما قتل المهلهل الجساس، وكان النصر لقبيلة تغلب. وبعدها حصل صلح بين القبيلتين، ودي كانت من أطول حروب التاريخ. لو عجبك الفيديو أتمنى تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. وبطلب منكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، عاوزين نوصل 3000 مشترك قبل نهاية رمضان. مستني دعمكم. سلام.